السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ احنا النهارده معانا اكتر موبايل الناس كانت بتسال عنه الفتره اللي فاتت ومستنياه، واكتر موبايل فعليا كلنا منتظرين ان هو ينزل في الفئه المتوسطه عشان نشوف هو هيقدم ايه وهيعمل ايه قصاد المنافسين. لا، مش الريلمي 3 برو. النهارده هنتكلم عن المي 90 من شركه شاومي. النسخه اللي معانا النهارده وهندي انطباع مبدئي عنها وانبوكسنج هي نسخه المي 90 الجلوبال اللي فعليا هتنزل مصر، مش النسخه الصيني او الريدمي كي 20، لا المي 90. فعشان ما اطولش عليكم هنعمل انبوكسنج سريع للموبايل ونشوف محتويات العلبه، وبعد كده هنتكلم عن العظمه اللي موجوده قدامنا دلوقتي. الموبايل ده فعليا ومن وجهه نظري شايفه اكتر باكج متكامله ممكن تشوفها في حياتك. خامات ممتازه جدا من الازاز من الامام والخلف، تلاقي انسى بقى الخامات البلاستيك والديزاين الضايع اللي شاومي كانت بتحطها لنا في الموبايلات اللي فيها السريه دي، زي البوكو فون اف 1 مثلا نزل السنه اللي فاتت. لا، هنا فعليا شاومي مديالك كل حاجه انت محتاجها. ازاز بقى من الامام والخلف، تلاقي اطار من الالومنيوم، تلاقي شاشه سوبر اموليد، تلاقي 3 كاميرات، كاميرا تليفوتو وكاميرا وايد وكاميرا اساسيه عاديه، تلاقي بوب اب كاميرا واستحواذ جزء كبير جدا من الواجهه الاماميه. تلاقي بصوا بالمختصر الموبايل ده هيكسر الفئه السعريه دي. انا من وجهه نظري شايف انه يفضل متمسك بلقب اقوى موبايل او وحش الفئه المتوسطه لشويه كتير قدام. الصراحه قبل ما اتكلم عن الديزاين انا كان نفسي في اللون الازرق، ولكن الحظ بقى جه في اللون الاحمر. اللون الاحمر كده تحس ان انت ماسك شعله من النار في ايدك، ومع الانعكاسات بتاعه النور كده الموبايل بيديك انعكاسات غريبه كده، تحس ان في فليم طالعه من الموبايل. فدي نقطه انا ما كنتش متخيل انا الاقيها في الموبايل او في اللون الاحمر، خلتني احب اللون الاحمر اكتر. الى جانب اللون والديزاين الفظيع جدا، الشاشه اللي بدون حواف اللي فعليا تحس ان انت ماسك شاشه حافه صغيره جدا تحت سفليه تكاد لا تذكر او تكاد انت ممكن ما تشوفهاش وانت بتستخدم الموبايل. عندك خامات الصراحه انا ما كنتش متخيل ان انا الاقيها في الموبايل في الفئه السعريه دي. بعد ما انتقلت من استخدامي للريلمي 3 برو كموبايل اساسي، احب اقول لك ان فرق السماء والارض. لو انت فعليا ناوي تشتري موبايل دلوقتي في فئه ال 5000 جنيه او ال 5000 جنيه فيما فوق لحد 6000 جنيه مثلا، رايي ان انت تستنى الموبايل ده لان هو هيتم الاعلان عنه اخر الشهر. عندي مشكله كانت بتقابلني دايما مع الموبايلات اللي في الفئه المتوسطه، وهي الديزاين بتاعها، وان الديزاين ما تحسش ان هو مصبوب كله حته واحده، تحس ان الشاشه مفصوله عن جسم الموبايل عن الاطار اللي لافف حوالين الجهاز. بالاضافه لان كان عندي مشكله مع خامات الاطار في كل الموبايلات الموجوده في الفئه المتوسطه، كنت تحس ان خامه الاطار اقل خامه من الخامات المستخدمه في الموبايل. ولكن المشكله دي في المي 90 اتحلت. شركه شاومي حطت لك اطار من الالومنيوم، تحس ان الخامه الخلفيه الازاز مصبوب على الاطار كله، مصبوب على الواجهه الاماميه او الجزء الامامي اللي هو الشاشه. ده غير التفاصيل الصغيره اللي الشركه واخده بالها منها. انت لو بصيت على الكاميرات هتلاقي 3 كاميرات، كاميرا لوحدها موجوده فوق ومحطوط حواليها لون ابيض او اطار ابيض دائري كده، لما بيتحرك في النور كده بيبتدي يديك الوان مختلفه وانعكاسات مختلفه. ودي الكاميرا 48 ميجا بكسل. ولكن الكاميرا الوايد والكاميرا التليفوتو او الكاميرا الزوم موجودين مع بعض في اطار واحد منفصل. نروح بقى للجزء الامامي من الموبايل واللي فعلا مبهر. عندك هنا شاشه سوبر اموليد بدقه فول اتش دي بلس، والشاشه دي بتديك الوان وعمق وتشبع ممتاز جدا. فعليا مفيش موبايل من شركه شاومي قدمته في الفئه السعريه دي قدم لي حاجه زي كده الصراحه. فبالنسبه لحد كان شايل بوكو فون اف 1 او حد عايز يشتري بوكو فون اف 1 في الوقت الحالي، هتندم كتير جدا، لان الموبايل ده بيقدم لك تجربه ما اظنش ان انت تلاقيها في موبايل لحد 7000 جنيه زي ما قلت. بالاضافه ان انت عندك الجزء الامامي او الشاشه محميه بطبقه كورنينج جوريلا جلاس 5، وده مش معناه ان الشاشه مضاده للكسور او الخدش او كده، لا، الشاشه بتبقى مقاومه للحاجات دي. فانت الافضل ليك ان انت اول ما تجيب الموبايل ان انت تحط سكرين بروتكتور عشان ما تزعلش عليه. بالنسبه للشاشه فمش هي الحاجه الوحيده اللي موجوده في الواجهه الاماميه للموبايل. في الواجهه الاماميه من الموبايل انت عندك
بصمه مدمجه تحت الشاشه. بالنسبه للبصمه دي من اسرع البصمات المدمجه تحت الشاشه اللي انا جربتها، تقريبا في سرعه البصمه الموجوده في الجالاكسي اس 10 بلس مثلا. الموضوع بيبقى سريع جدا ما فيهوش اي نوع من التاخير، بالاضافه ان انت عندك شاشه سوبر اموليد، ومعنى كده ان انت هيكون عندك تشبع الوان وكونتراست عالي جدا، واللون الاسود هيكون لون اسود فعليا لان البكسلات بتكون مطفيه. وفكره ان الشاشه اموليد ده هيديك شويه مميزات مش موجوده في موبايلات ثانيه غير موبايلات سامسونج في الفئات السعريه دي، وهي اولويز اون ديسبلاي، او ان الشاشه تفضل مفتوحه وما تسحبش حاجه من البطاريه، وتبقى ظاهره لك الساعه ونسبه البطاريه، ولو في نوتيفيكيشن جات لك بتظهر لك على الشاشه. ولكن واجهه شاومي المي يو اي 10 هنا مديالك تعديلات وكستمايزيشنز كتير جدا على الموضوع ده، تقدر تختار اي شكل انت عايزه او ايكون عجباك، وشكلهم جميل جدا ومينيمال، يعني تحس ان هم سيمبل وفي نفس الوقت بيصرخوا بالفخامه. فانت ممكن تختار الشكل اللي عجبك وتستخدمه من ضمن اشكال كتير الشركه بتوفرهم لك. بالنسبه بقى للاطار الالومنيوم اللي بيحب الموبايل، فالاطار الالومنيوم ده موجود في البوب اب كاميرا او الكاميرا المنبثقه اللي بتبقى موجوده في الموبايل. الكاميرا الصراحه ما قابلتنيش اي مشاكل مع السرعه بتاعتها، بتطلع بسرعه جدا بمجرد ما بتحول الكاميرا، بالاضافه لان في شويه تفاصيل صغيره كده جميله جدا الكاميرا بتقدمها لك، وهي ان الكاميرا وهي بتطلع بتديك لون احمر لو لون الموبايل احمر، ولو لون الموبايل ازرق بتبتدي تديك الوان زرقاء على يمين وعلى شمال الكاميرا. بالاضافه لان فوق في السقف بتاع الكاميرا او في السطح بتاع الكاميرا او على الاطار الالومنيوم موجود ال LED لايت، وده عشان لو جالك نوتيفيكيشن بينور. بالاضافه ان انت حتى والشاشه مقفوله تقدر تستخدم مكان البصمه عادي جدا بدون اي مشاكل، غير موبايلات تانية كان لازم ان انت تفتح الشاشه او تشغل الشاشه عشان البصمه تفتح معاك بسرعه. يعني البصمه هنا عادي خالص والشاشه مقفوله، تقدر تدوس على مكان البصمه والبصمه هتفتح معاك من غير اي مشاكل. بالنسبه لوزن الموبايل فهو تقيل نسبيا، وده لان الاطار بتاعه من الالومنيوم وخامات الموبايل من الازاز. الموبايل بيجي بوزن 191 جرام، انا مش شايفه الصراحه تقيل لدرجه ان هي الدرجه اللي تضايقك، ولكن يعني من وجهه نظري ان التقل ده بيدي للموبايل احساس بالفخامه، او تحس ان هو بريميوم او ثابت في ايدك كده. ده غير ان الموبايل مازال محتفظ بمنفذ 3.5 مللي، وبيديك صوت نقي جدا في الهاند فري بتاعتك بتقنيه اسمها هاي ريزولوشن اوديو. ده غير الايكولايزر الممتاز جدا اللي بتقدمه لي شركه شاومي في السوفت وير بتاعها المي يو اي 10، والخيارات الكتير جدا اللي ممكن تختارها عن طريق السوفت وير للسماعات الهيدفونز بتاعتك. بالنسبه للبطاريه وسرعه الشحن، فالموبايل هنا بيجي ببطاريه 4000 ملي امبير، وبتدعم الشحن السريع بتقنيه كوالكوم كويك تشارج 3. والشاحن اللي بيجي في الموبايل او بيجي مع الموبايل في العلبه هو شاحن بيدعم الشحن السريع، وبالتالي الموبايل هيشحن معاك بسرعه، مش هتحتاج ان انت تجيب شاحن خارجي او تجيب شاحن من بره. بالنسبه لمنفذ الشحن بقى الموجود في الموبايل فهو يو اس بي تايب سي، ودي حاجه كويسه جدا في موبايلات في نفس الفئه السعريه دي وفئات اغلى بتقدم لك بوب اب كاميرا مش اكتر، وبتيجي بمايكرو يو اس بي 2. بالنسبه بقى لاداء الموبايل فالاداء فعليا هيبهرك، الموبايل ما فيهوش غلطه من ناحيه الاداء. الموبايل بيجي بكوالكوم سناب دراجون 730 ومعالج رسومي ادرينو 618، والمعالج ده بيدعم لعبه فورتنايت وبيدعم تشغيل ببجي على جودات عاليه جدا. بالنسبه للمعالج ده فهو بيجي بدقه تصنيع 8 نانومتر، وده معناه ان هو موفر جدا في البطاريه، بالاضافه لان هو اقوى من ال 710 اللي موجود في موبايلات زي الريلمي 3 برو، وبيقارب في الاداء ال 845 اللي كان موجود في موبايلات زي البوكوفون اف 1 السنه اللي فاتت، موجود في الفلاج شيب او الموبايلات الرائده بتاعت السنه اللي فاتت، ومعظم الموبايلات الرائده اللي نزلت في اول السنه دي. وده لان الموبايل فعليا ما قابلنيش مع اي مشاكل او لاج او تعليق في الفتره اللي انا استخدمتها فيه، حتى ان كانت فتره بسيطه، ولكن مبدئيا الموبايل جبار جدا. بالنسبه للتحديثات فانا اول ما طلعت الموبايل من العلبه بتاعته جالي ابديت وعمل امبروف او شويه تحديثات او تصليحات في الاداء بتاع الموبايل، بالاضافه لان هو ظبط شويه حاجات في الاداء بتاع الكاميرا. بالنسبه بقى للكاميرا او الثلاث كاميرات الموجوده في الموبايل، شركه شاومي السنه دي عملت حركه جميله جدا في المي 90، وان هي شالت الكاميرا اللي ملهاش اي لازمه اللي هي الدبس سنسور، وحطيت لك هنا مكانها كاميرا تيليفوتو او كاميرا بتديك زوم حقيقي، زوم بصري من غير ما تخسر اي كواليتي. بالنسبه للكاميرات الموجوده في الموبايل هنا فهم ثلاث كاميرات، الكاميرا الاساسيه وموجود فيها وضع ال 48 ميجا بكسل، لكن انا اشتغلت بالوضع الطبيعي او الوضع العادي عشان استخدم الاي اي او الذكاء الاصطناعي، بالاضافه للاتش دي ار اللي بتقدمه لك الكاميرا وهو عظيم فعليا. بالنسبه للكاميرا الثانيه فهي كاميرا وايد انجل وبتديك زاويه واسعه فيش اي، هتعجبكم جدا تجربه الاداء بتاعت الكاميرا بتاعت الموبايل ده. بالاضافه للكاميرا الثالثه وهي الكاميرا التليفوتو اللي انا قلت لكم عليها، وبتديك لحد 2 اكس زوم بصري من غير ما تخسر اي كواليتي. فبالنسبه لسيت اب الكاميرات هنا فهو سيت اب ممتاز جدا، الالوان اللي طلعها معايا الموبايل في الاستوديو وانا بصور كانت ممتازه جدا، ومنتظر ان انا اجرب الموبايل بره او الدور او استخدمه في ظروف اضاءه مختلفه عشان اديكم التجربه الكامله للكاميرات. بالنسبه بقى للبوب اب كاميرا او الكاميرا الاماميه الموجوده في الموبايل ده اللي بتبقى طالعه من السلايدر، فالكاميرا الصراحه بتدينا اداء كويس جدا. اي نعم السكين تون او لون الجلد فيها
بيبقى غريب شويه. انا اتمنى ان الشركه تصلح ده في تحديثات جايه. الموبايل لسه نازل فبالتالي في ابديتس جايه هتحل الموضوع ده، لان الكاميرا فعليا الاداء بتاعها قوي جدا. كل مشكله بس مشكله بسيطه جدا في لون الجلد اللي بتقدمه الكاميرا، ولكن انا متاكد ان هو هيتحدث وهتيجي تحديثات وهتصلح المشكله دي. لما دونا عن كده فالكاميرا ممتازه جدا، بالاضافه ان انت عندك اوضاع كتير جدا للتصوير، ومنهم وضع البرو مود لو انت عايز تصور صور بالوضع المانيوال او الوضع اليدوي. بالاضافه ان انت عندك هنا في البورتريه مود الوضعيه بتاعه الاستوديو، حاجه زي الموجوده في الايفون اكس اس ماكس مثلا، ان انت بتقدر تعزل الخلفيه اللي وراك باشكال كتير جدا اكنك موجود في استوديو او بتعمل اديت للصوره بتاعتك. فالكاميرا والابلكيشن بتاع الكاميرا هنا في الموبايل انا حاسه متكامل جدا. بالاضافه للابديت بتاع الميموجي اللي هيوصل قريب، انا مش عارف هو موجود في الموبايل ولا لا، هدعبس شويه في الموبايل واشوف هو وصل ولا لسه. والميموجي دي حاجه بالظبط شبيهه بالايموجي اللي موجوده في الايفون او موبايلات ابل. الحاجه اللي فعلا عجبتني كتجربه مبدئيه في الموبايل ان الكاميرا التليفوتو والكاميرا الوايد انجل الاثنين بيدوا كواليتي ممتازه جدا. الشركه مش مهمله فيهم، مثلا انا هحط لك كاميرات الكواليتي بتاعتها قليله او بتطلع لك شاربن في الضياع مثلا زي شركات ثانيه او موبايلات ثانيه. ولكن في نقطه ضايقتني، وهي ان الكاميرا الوايد انجل هنا ما فيهاش فوكس او ما فيهاش بوينت او فوكس بوينت، يعني ما تقدرش انت تعمل فوكس على حاجه. الصوره فلات ما بتعملش فوكس على الحاجه القريبه مثلا وتعزل الحاجه البعيده، لا الصوره كلها بتبقى فلات. ولان الوضعيه دي مجهزه ان انت تصور حاجات وايد انجل او حاجات مثلا لاندسكيب او سيتي سكيب او اشخاص يبقوا بعاد، وبالتالي انت مش محتاج الفوكس بوينت او ان انت تعمل فوكس على حاجه معينه. بالنسبه لتصوير الفيديو فالكاميرا الخلفيه بتقدر تصور لحد دقه 4K وبتصور فول اتش دي لحد 60 فريم بير سكند، وتقدر تصور سلو موشن لحد 960 فريم بير سكند، وده اللي احنا بنعرفه باسم سوبر سلو موشن. السوبر سلو موشن هنا مش اللي هو الواو قوي او مش اللي هو الفظيع قوي زي الجالاكسي اس 10 بلس مثلا، ولكن بيديك اداء واقعي، تحس ان الفيديو بتاعك واقعي او الحركه البطيئه بتاعتك واقعيه، على عكس موبايلات ثانيه بتديك سوبر سلو موشن 960 فريم زي الريلمي 3 برو، والصراحه لا يعتمد عليه بالمره، وده اللي هنتكلم عليه في الريفيو بتاع الكاميرات بتاع الريلمي 3 برو. فانت لو لسه ما عملتش سبسكرايب وفعلت زرار الجرس وعملت لايك للفيديو فانزل دلوقتي اعمل سبسكرايب، لان فعلا انا تعبت جدا عشان اوصل للموبايل ده، وكمان عشان يوصل لك الفيديوز الجديده سواء مقارنه ما بين الموبايل ده والريلمي 3 برو مثلا، فيديو الكاميرات بتاع الموبايل ده، مقارنه ما بين الموبايل ده مثلا وجالاكسي اي 70، الحاجات اللي بتحبوها دي، فما تنساش تدوس سبسكرايب. فانتوا بقى ايه رايكم؟ هل الموبايل ده فعليا خليفه البوكو فون ويقدر يحافظ على لقب وحش الفئه المتوسطه لاكبر وقت ممكن؟ طبعا لو عندكم اسئله اكتبوها لي في الكومنتس تحت الفيديو، واكتبوا لي رايكم في الكومنتس تحت الفيديو. ولو عندكم اي استفسارات او حاجه برده اكتبوها برده في الكومنتس تحت الفيديو، ما عنديش اي مشاكل ان انا ارد على كل الكومنتس اللي انتوا بتنزلوها. فبس كده، دي كل حاجه تقريبا لاحظتها في الموبايل او انطباع اول يوم عن الموبايل. بالنسبه بقى للالعاب الثقيله والحاجات دي والتجربه الفعليه للموبايل، فانتوا ممكن تعملوا فولو الاكونت بتاع الانستجرام، اللينك بتاعه موجود في الديسكربشن تحت الفيديو، وتعملوا لايك للبيج بتاعتي على فيسبوك عشان تتابعوني اول باول وتتابعوا الكواليس بتاعت الفيديوز بتاعتي. بالاضافه ان احنا قربنا نوصل 20000 سبسكرايبر، فهمتكم معانا. وبس كده، اتمنى الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم، وزي ما قلت لكم لو في اسئله اكتبوها لي تحت في الديسكربشن، واستنوا المراجعه الكامله بتاعت الموبايل. انا معاكم عبد الرحمن الهواري، اشوفكم الفيديو الجاي، مع السلامه.